تعالوا نتكلم عن حاجه من الحاجات المهمه جدا في الموتيفيشن والاتريشن، اللي هو ازاي ان انت تقدر تعمل موتيفيت لليست وانت وزن فور لوب، وايه هي الخطوره بتاعه الكلام ده. طيب هنعمل مثال صغير دلوقتي مع بعض. احنا هنكتب فانكشن، الفانكشن دي بتاخد تو ليستس وتبص على الاليمنتس اللي جوه ليست 2. لو هي موجوده جوه ليست 1 امسحها من ليست 1. يعني من الاخر انا عايز امسح التوبليكتس اللي ما بين ليست 2 وما بين ايه ليست 1. طيب فاحنا هنعمل ديف ريموف دبس، وهتاخد L1 و L2، وهنعمل لوب عاديه جدا for element in L1. لو الاي موجود في L2 هنعمل ايه؟ هنعمل L1 دوت ريموف الاليمنت ده. تعالى يلا نكريت الليست بتاعتنا. L1 هتساوي 1 2 3 4 5، L2 هتساوي 2 و3. يعني انا متوقع ان انا بعد ما اعمل الفانكشن دي وبصلها L1 و L2 واجي اطبع L1 هلاقي ان مفيش فيها ايه 2 او 3. ماشي، احنا بس هنستدعي الفانكشن remove underscore tabs L1 و L2 وبعد كده هنطبع ايه L1. ركز بقى في الاوتبوت بتاع L1 قوي. L1 1 3 4 5 مسحت 2 بس. طيب 3 راحت فين؟ تعال نبص على اول iteration for e in L1. طيب اول iteration الاي بواحد، هل الواحد موجود في L2؟ لا، فخلاص عدى. اللفه اللي بعدها الاي ب2، هل الاثنين موجوده في L2؟ هيعمل ايه؟ هيعمل ريموف للاندكس رقم 1. فهتبقى L1 في الحاله دي هي عباره عن ايه؟ 1 3 4 5. في المره اللي بعد كده الاي هتبقى 3. صح؟ لا مش هتبقى صح. ليه بقى؟ لان البايثون لما انت بتموف باي اليمنت هو بيستخدم اندكس خاص بيه. انت بالنسبه لك هو اليمنت، ولكن بالنسبه للبايثون هو اندكس. يعني هو في المرحله دي هو واقف عند اندكس 2. اندكس 2 في L1 الجديده اللي حصل لها ابديت هي كام؟ هو الاليمنت رقم 4. فهو لف على 1 وبعد كده 2، مسح 2 في نفس اللفه بقت ال بكام؟ 1 3 4. فالمفروض ان في اللفه اللي بعدها يخش على اندكس كام؟ اندكس 2. اندكس 2 اللي انت كنت فاكر ان هو فيه كام؟ 3، بس ده كان في L1 قبل ما يحصل لها موتيفيشن، بينما هو اندكس 2 دلوقتي فيه كام؟ 4. وبالفعل ال4 موجوده في L2 وانا 5 موجوده في L2، فبالتالي L1 هتبقى 1 3 4 5. واكيد مش ده اللي انت عايزه من البرنامج بتاعك. انت عايز البرنامج بتاعك يرجع لك اوتبوت كام او يخلي L1 بكام؟ 1 و4 و5. طيب حل الكلام ده ايه؟ حل المنطقي والبسيط واللي دايما انا عايزك تستخدمه لما تيجي تتعامل مع اي ليست وزن لوب. اللوب دي انت متوقع ان انت تعمل فيها موتيفيت لللينس بتاع الليست، ان انت تاخد كوبي من الليست اللي انت هتعمل لها موتيفيت. هنقوم قايلين اول حاجه بس عايزين نرجع ال L1 لنفس القيمه بتاعتها القديمه 1 2 3 4 5. هنكتب الفانكشن من اول وجديد remove dubs L1 L2. اول حاجه هنعمل ايه؟ هناخد كوبي، فهنقول L1 underscore copy هتساوي L1 بالطريقه اللي احنا اتعلمناها. خلاص نكتب نفس السطور عادي جدا، ولكن هنلوب على مين؟ هنلوب على الليست اللوكال اللي احنا مستخدمينها ككوبي بس، ولكن الريموف هيحصل في الليست اللي احنا عايزين نمسح فيها عادي. فهنقول for e in L1 underscore copy if e in L2 L1 dot remove e. نستدعي الفانكشن بقى remove underscore tabs L1 L2 وهنطبع L1 فعلا 1 4 5 2 و3 اتمسحت. ليه؟ لاني عملت كوبي اول ما دخلت، بإتريت على L1 كوبي اللي اللينث بتاعها ما بيتغيرش في الاتريشن وهي نسخه من L1، وفي كل مره بلاقي element بمسحه من L1 الاصليه اللي انا مش معتمد عليها في الاتريشن. يعني ما تعملش اتريشن على ليست، الليست دي انت بتغير في اللينس بتاعها. عايز تغير في اللينس بتاعها يبقى تاخد منها كوبي وتريت على الكوبي.